الله أكبر الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أيها الإخوة الكرام، هذا الطلاب أمامكم ويتكلمون في اللغة العربية. وانظروا كما الطلاب يجتهدون على اللغة العربية في هذه الجامعة، في جامعة دار الحديث في وقارة. الحمد لله بفضل الله وبتوفيقه وبإحسانه الطلاب يجتهدون على القراءة واللغة العربية. وإنكم إذا تريدون أن أولادكم يتكلمون اللغة العربية، لأن العلم علم الدين وفقه فقط في اللغة العربية. وهذا الطلاب أمامكم كما هذه السنن، इनकी उम्रें देखें, السنن, انظروا إلى السنن وإلى الوجوه كما يتكلمون اللغة العربية. और देखें ये किस तरह आपके सामने अरबी में बात करते हैं. अय्युल इख्वतुल किराम, उन्जुरू व तफक्करू व ततदब्बरू, गौर फिक्र करो और जरा सोचो कि आपके बच्चे भी वौलादकुम वतुल्लाब वौलादकुम तकल्लमून अल-लुगतल अरबिया सुम्मा इज़न तातू वजतू औलादकुम फी हादिहिल जामिया फी जामियति दारुल हदीस फी वकारा. الآن أدعو أمامكم الطلاب محمد مصطفى ومحمد وسيم. الآن يتكلمون في اللغة العربية. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالك يا أخي الكريم؟ أنا بخير والحمد لله على كل حال. وكيف أنت؟ أنا بخير أيضا الحمد لله على كل حال. ما اسمك؟ اسمي محمد وسيم. ما اسم أبيك أيها الأخي؟ اسمي أبي محمد أمين. ماذا يعمل أبوك؟ أبي بواب. من أين أنت يا أخي؟ أنا من لاهور. في أي جامعة تدرس؟ أدرس في جامعة دار الحديث وكارة. أين تقع جامعتك؟ جامعة واقع على الشارع محمد الجناح في وكارة. كم معلما في جامعتك؟ في جامعة 9 معلمين. ما اسم مدير جامعتك؟ اسمي مدير جامعة الشيخ عبد الغفور الغربي حفظه الله تعالى. يا أخي متى تذهب إلى البيت؟ أذهب إلى البيت بعد شهر كاملة وأسكن هنا 3 أيام. كم حفظت جزءا من القرآن الكريم؟ حفظت 6 جزءا من القرآن الكريم. يا أخي الكريم قدم لي شيئا من تلاوة القرآن لكي نفرح بها. لي سعادة أن أقدم لك تلاوة القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا. سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار.
وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة وأجرا عظيما. جزاك الله خير يا أخي، إني مسرور بلقائك، وادعو الله أن يحفظك في كل المكان. بارك الله لك وإياك. السلام. هذا الطلاب أمامكم قد تكلموا أمامكم في اللغة العربية وقد تعارفوا في اللغة العربية بفضل الله وبتوفيقه وبإحسانه. الطلاب بفضل الله قد تكلموا اللغة العربية واللغة الإنجليزية واللغة الأردية. هذا الطلاب أمامكم، والآن أدعو أمامكم الشيخ عبد الغفور العربي حفظه الله تعالى. تكلموا أمامكم.